هذا طلع وهذا هبط. وانا كنقول لكم قريبا غادي تشوفوا مفاجاه قريبا، وانا كنقولها مسؤول، قريبا غادي يخرجوا الوثائق، قريبا غادي يخرجوا الوثائق. اليوم رئيس الحكومة عاد الخميس اللي فات ما جاوبناش على هذا السؤال، خصو يجاوبنا. مسالة اخرى، ملي كنجبدوا المحروقات راه ماشي غير روسيا، ما بقاوش غير كيجي كتوليو نطبعوا، انسى داك الشيء اللي داز. اليوم ال permis راه كيدير 80 دولار، علاش مازال الغازوال كيدير 13 درهم؟ عطنا شي حاجه، مشى الماء ديالنا وردينا المغاربة عبيد، لانه عامل واحد في الفلاحة برا كيتخلص ب 9 دولار في الساعه، وعامل مغربي كيتخلص ب 9 دولار في النهار. يعني عامل برا كيساوي 9 العمال هما اللي نتجوا هذيك الفلاحة وصدروها. برلماني توجه وتنشر في وسائل الاعلام يتهم ان هناك تلاعبات في الفواتير ديال نرجعوا لهذا. لا، غير نكملها، غير نكمل الفكره. والسيد الناطق الرسمي باسم الحكومة سولوه، مشى كيعطيهم طلعت ب 10. لا، انا اعطيني واش كاين تزوير، واش كاين بان هذا الشيء كيدخل. وللاسف ان كل شيء ملي كيقول هذا الشيء كيجي كيمشي لافريقيا واخنوش. انا نقول لكم واتحمل مسؤوليتي، شركة اجنبية تشتغل في المغرب جابت من روسيا، وعندنا معطيات فوق السرجات وفين خواتو، داتو لفرنسا. مالكم ما كل داتو لفرنسا، وانا اتحمل مسؤوليتي، تبييض الاموال. شكرا. ومازال هذا الشيء غادي نرجعوا له النقاش ونعطيك المعطيات. خبراء وليتو كتفصلوا كيفاش المغاربة ماشي باغيين يفهموا هذا الشيء. كاين سؤال كتابي يتهم اتهامات خطيرة في سؤال دستوري، فريق محترم خرج في الصحافة وخرج في جرائد وول ستريت جورنال ديال بر. كمل السي حداد، وغير فهمني دابا، انا ما كنهضرش معك خبراء. دابا نتوما واحد شوية غتبقاو تعطيونا غير كيفاش كتركيبه زعما مغاربه. انا كنهضر باسم المغاربه. خرج واحد السؤال قالوا فيه، ماشي انا اللي كنقول، انا متتبع للصحافة في الاول فاش شفتها قلت صافي ما يمكنش، ولكن من بعد ولات راي عام. ماشي سؤال عادي كنسول على الطريق في بولمان واش تخدمت 220 يوم. هذا سؤال دار ضجه وفيه اتهامات خطيره، تزوير فواتير، وكيقولوا كيجي من هنا لهنا. قلنا لا لا، الحكومة خرج يقول لنا هذا الشيء ما كاينش ولا كاين. داز الندوة الصحفية الاولى ما جاوبش عليها، قال ارتفع من 20، ما هضرش على التزوير. داز المجلس الحكومي الثاني ما جاوبش عليها. اليوم مشيتو انا جاوبوني على مسالة، علاش ما يتفتحش تحقيق؟ يتفتح تحقيق الا كان، واخا نكمل، الا كان هذا الشيء صحيح راه صحيح، كان هذا الشيء غلط خص يتحمل مسؤوليته الاخر. انا هذا هو السؤال ديالي.